السلام عليكم. حلقة هذا اليوم عن ظاهرة غريبة وفريدة، هي ظاهرة الاقتراب من الموت. تعد هذه الظاهرة آسرة وفريدة من نوعها، وغالبا ما تساهم في إحداث تغيير جذري في حياة الإنسان. تجارب الاقتراب من الموت يمر بها الأفراد عند اقترابهم من الموت، أو في مواقف يكون فيها الموت قد أصبح وشيكا. وقد درس علماء النفس والباحثون تجارب الاقتراب من الموت لفهم الجوانب النفسية والعصبية والروحية التي تسهم فيها. وقد تختلف التجربة نفسها اختلافا كثيرا بين الأفراد، لكن غالبا ما تظهر بعض المواضيع والعناصر المشتركة بين تجارب الاقتراب من الموت. دعونا نذكر الخصائص الشائعة لتجارب الاقتراب من الموت. فهناك تجربة الخروج من الجسد، أو تسمى باللغة الإنجليزية OBE. يذكر الكثيرون من خبروا خبرة الاقتراب من الموت وكأنهم يطفون خارج أجسادهم ويراقبون الموقف الذي يمرون فيه من منظور خارجي. من التجارب الشائعة لخبرة الاقتراب من الموت تجربة النفق والنور. يعد الشعور بالسفر عبر نفق نحو نور ساطع ودافئ أحد أكثر عناصر تجارب الاقتراب من الموت شيوعا بين جميع الحالات. كثير من الحالات يمر بخبرة مراجعة الحياة. يمر بعض الأفراد بخبرة مراجعة الحياة، حيث يمر شريط حياتهم، وإن استمرت خبرة الاقتراب من الموت قليلا سوف يجدون أنفسهم في مواجهة أحبائهم المتوفين أو برفقة كائنات روحية. ويذكر الكثيرين ممن مروا بخبرة الاقتراب من الموت أنهم قد التقوا بأحبائهم وأصدقائهم الذين قد رحلوا من هذه الدنيا، أو قد التقوا بأقاربهم المتوفين، أو حتى شخصيات روحية مثل الملائكة أو الشخصيات الدينية. كثير ممن يخبرون خبرة الاقتراب من الموت يذكرون خبرة بالشعور بالسلام العميق والحب غير المشروط وغياب الخوف من هذه التجربة. وكثير من الأشخاص الذين مروا بخبرة الاقتراب من الموت يذكرون خبرة التردد في العودة إلى الجسد. ويذكر هؤلاء الأفراد عن شعورهم بأنهم كانوا في حالة من النعيم أو السمو، ولا يرغبون في العودة إلى أجسادهم مرة أخرى حتى عندما يطلب منهم ذلك. وهناك الكثير أيضا من الخبرات الإسلامية التي تتعلق بخبرة الاقتراب من الموت، منها أن هناك حساب وهناك عقاب وهناك مكافأة في الحياة الأخرى، وأن الشخص الذي مر بخبرة الاقتراب من الموت أول جزء سيحاسب عليه في حياته الدنيا هو ما يتعلق بحقوق الآخرين، بأن كل عمل يقوم به الشخص متعمدا بإيذاء الآخرين سوف يعاقب هناك ويحاسب. أحد الأشخاص الذين تعرضوا لخبرة الاقتراب من الموت، طبعا الوقت والزمن هناك مختلف عن الزمن هنا، كان في غيبوبة، ويذكر بأنه ذهب إلى الحياة الأخرى وبدأ يحاسب على كل أذى وكل صغيرة مهما كان وكل ألم سببه للآخرين متعمدا. ويقول بأنه عذب، وعندما سئل هل هذا العذاب الذي تلقيته كالأذى الذي يحدث في حياتك الدنيا، فقال لا، هناك العذاب هناك مضاعف. وكما يذكر حسب رأيه بأنه كان يتمنى لو كل العذاب في الدنيا أن يتلقى ولا لحظات بسيطة من ذلك العذاب الذي شاهده نتيجة للأذى الذي سببه للآخرين في الحياة الدنيا. فكل أذى يسببه الإنسان متعمدا في الحياة الدنيا لن يسقط، وبأنه سيحاسب عليه ويحاسب عليه بشدة. وكثير من الناس الذين مروا بخبرة الاقتراب من الموت تتغير حياتهم في هذه الجزئية، وإذا كتبت لهم الحياة يبتعدون عن كل أذى قد يصيب الآخرين أو كل أذى قد يسببونه للآخرين، لأن يقولون كما يقولون بأن العقاب هناك مضاعف وشديد جدا، وكل ألم يسببه الإنسان سوف يشعر به
ويشعر بمعاناة الشخص الذي سبب له الألم بشكل مضاعف وبشكل مبالغ به وبشكل كان يرجو لو كان لم يحدث ذلك. وهناك طبعا الخبرات الإيجابية التي تتعلق بالسلام والجنة والنعيم ورؤية حياة فيها ألوان غير موجودة في حياتنا هذه. الآن التفسيرات النفسية. مشكلة العلم أنه لا يستطيع أن يفهم هذه الظاهرة إلا من خلال المنظور المادي، ويتطلب العلم التجريبي أدلة علمية مادية ملموسة وقابلة للتحقق كإثبات على حدوث خبرات الاقتراب من الموت. فحين يتعطل الدماغ فإن أي خبرة تذكر بعد ذلك ستكون دليلا على قدرة الوعي على الاستمرار خارج حدود الجسد المادي. ولقد ثبت بأن الكثير من تجارب الاقتراب من الموت يقدم أصحابها للباحثين خبرات قابلة للتحقق والدراسة. فقد يكون المريض في حالة غيبوبة، لكن بعد أن تكتب له الحياة مرة أخرى قد يروي قصصا عن تجربته خارج الجسد، فقد يصف وبدقة غرفة العمليات الجراحية، ويذكر لنا الحديث الذي كان يدور بين الأطباء، ويصف الأدوات المستخدمة في العملية الجراحية. وكثيرا ما تكون خبرة هؤلاء المرضى مطابقة لما حدث تماما أثناء العملية الجراحية، التي يحتفظ الأطباء عادة بتسجيلات لها بالصوت والصورة. أو كأن ينتقل الشخص بوعيه إلى مدينة أخرى ويصف حالة أقرباء له بدقة تكون قابلة للتحقق العلمي بعد أن يفيق هذا الشخص من غيبوبته. هذه الخبرات القابلة للتحقق شكلت مشكلة للباحثين الذين لا يعتقدون بإمكانية استمرار الإدراك والوعي بعد تعطل الجسد والدماغ. فقد ظن بعض علماء النفس أنه ربما يساهم نقص الأكسجين عن الدماغ بحدوث خبرات من الهلوسة وتغير في الإدراك وتصورات مثل رؤية ضوء ساطع أو رؤية شيء يطفو فوق الجسد. وأظن الآخرون بأن الدماغ عند الاحتضار يطلق الإندورفين، وهي مواد أفيونية، أو الدوبامين، أو مواد كيميائية أخرى استجابة للضغط النفسي أو الصدمة، مما يحفز خبرة الشعور بالسلام أو النشوة أو الانفصال عن الجسد. اعتقد بعض العلماء بأنه يمكن اعتبار تجارب الاقتراب من الموت شكلا من آليات التكيف النفسي في مواجهة الموت، فقد يخلق العقل تجارب مريحة ومطمئنة لتقليل القلق والخوف من المجهول. أو ربما تكون الخبرة حالة معدلة من الوعي تماما كأثر بعض المؤثرات العقلية. قد وضع بعض الباحثين تفسيرا عصبيا يتعلق بظاهرة الاقتراب من الموت تؤكد بأن هذه الخبرة الفريدة مصدرها ربما نشاط الفص الصدغي المسؤول عن الذاكرة والعاطفة والإدراك. وربما يلعب هذا الفص الصدغي دورا في تجارب الاقتراب من الموت، وقد يسبب النشاط غير الطبيعي في هذه المنطقة إحساسا بتجارب الخروج من الجسد أو صورا عاطفية حية. أما أصحاب التفسيرات الروحية لخبرات الاقتراب من الموت فإنهم ينتقدون أصحاب التفسيرات المادية بأنهم يريدون تفسير ظاهرة غيبية تتعلق بالروح والعالم الآخر بأدوات مادية لا تصلح إلا للعالم المادي فقط. وينتقدون أصحاب التفسيرات المادية بأنهم متحيزون معرفيا، بأنهم ينظرون للإنسان كأنه آلة تخلو من الروح، ويتعمدون عن قصد تجاهل التجارب الكثيرة من الاقتراب من الموت، والتي يقدم أصحابها أدلة مادية قابلة للتحقق والقياس، والتي تعد دليلا قاطع على استمرار الذات غير المادية واستمرار الوعي خارج الجسد، وأن خبرات الاقتراب من الموت هي خبرات حقيقية. وبالنسبة للعديد من الأشخاص الذين يمرون بتجارب الاقتراب من الموت تحمل لهم هذه التجارب معاني عميقة ودليلا على الحياة الآخرة والعالم الروحي، ودليلا على استمرار الوعي بعد الموت الجسدي، وأن تجارب الاقتراب من الموت هي لمحة إلى مستوى أعلى من الوجود المادي المقيد بحدود المادة. وتساهم تجارب الاقتراب من الموت بإحداث آثار
تغير حياة الشخص صاحب الخبرة إلى الأبد. فقد أفاد العديد من الأشخاص الذين مروا بتجارب الاقتراب من الموت بتغييرات دائمة في مواقفهم تجاه الحياة، تشمل هذه التحولات الشائعة انخفاضا في الخوف من الموت، وشعورا أقوى بالتواصل الروحي، وزيادة في التعاطف مع خلق الله، والحذر من إيذاء الناس وإيذاء الكائنات الأخرى، وإيذاء الحياة نفسها، وتقدير أعمق للحياة، ويتحولون إلى أشخاص أفضل أخلاقا وأكثر مودة ورحمة في تعاملهم مع الناس. كذلك يصبح الأفراد بعد خبرة الاقتراب من الموت أقل تعلقا بالحياة المادية وأكثر كرما في العطاء. وجدير بالذكر أن كثير من أصحاب خبرات الاقتراب من الموت يذكرون حدوث ظاهرة الشفاء النفسي، فقد أفاد بعض الأفراد بتجربة الشفاء العاطفي أو النفسي بعد تجارب الاقتراب من الموت، بما يشير إلى أن هذه التجربة قد توفر آثارا علاجية قد يهتدي فيها الفرد إلى حل لما كان يعاني منه في السابق من صدمة أو حزن أو معاناة أو مشكلات نفسية. من الأمور الفريدة التي يذكرها الأشخاص الذين خبروا خبرة الاقتراب من الموت بأن يذكرون دائما بأن هذه الحياة هي أقرب إلى الوهم منه إلى الحقيقة، وبأن الحياة الأخرى هي الحياة الحقيقية، وبأن حواسنا في هذا العالم محدودة بحدود المادة. لكنهم في العالم الآخر وجدوا بأن يحدث لديهم تمدد في الوعي، وبأن حالة الوعي التي تكون لديهم هي أضعاف حالة الوعي الموجودة في هذا العالم. خبرات الاقتراب من الموت تحدث لكل الناس على اختلاف ثقافتهم وعلى اختلاف عقائدهم، حتى أن خبرات الاقتراب من الموت تحدث حتى للملحدين الذين لا يعتقدون بوجود حياة أخرى، وبأن العالم المادي هو كل ما نملك، وبأنه البداية والنهاية، لكنهم أحيانا يجدون أنفسهم في خبرة الاقتراب من الموت. وهناك أكثر من بحث نشره بعض العلماء الذين مروا أنفسهم بخبرة الاقتراب من الموت، ويسطرون في البحوث التي نشرت عن خبراتهم الشخصية حول تجربة الاقتراب من الموت وما شاهدوه في ذلك العالم وكيف حدثت هذه الخبرة، وخبراتهم مشابهة لخبرات معظم الناس الذين مروا بخبرة الاقتراب من الموت. في النهاية خبرة الاقتراب من الموت هي خبرة حقيقية، ولا يجب أن تفسر في أدوات وإطار مادي صرف. هي خبرة خارج حدود تصنيفنا المادي وخارج حدود إدراكنا المادي في هذه الحياة. وصلنا إلى نهاية الحلقة، شكرا جزيلا، مع السلامة.